من هي قناة؟ من هي القناة؟ قناة العراقية اجورها زينة؟ اي كانت بالمباشر زينة. مو زينة، نفس الشيء. بالمباشر زينة، صدقني. لا يعني قصده ما يعطوها جهة انتاج بالمباشر من عندهم. بالمباشر اي بالمباشر. مو بعدين سووا لائحة بالمباشر. هن شوف، هو القياس ما يعبروك ال 350. اي مو انت ايش قد بالقنوات الباقية ايش قد راح ياخذون؟ نفس الشيء. ايوه يعني يعطوك نفس الشيء. قصدي بالقناة، قناة الحكومة حقك مضمون، عندك 30 حلقة تستلم 30 حلقة. بالضبط. بالقناة هناك يطلعوا لك 100 شغله، ها تاخرت على ال order، لازم نقص هم كل المنتجين. ابو امير، هم كل المنتجين، عندنا منتجين محترمين. صح. عندنا منتجين يمكن يعني ما جامل، الاغلب محترمين. لا كم لاش وكم كم حرامي انحسب روحه على المنتجين، اساء للمنتجين الخيرين. صح. انا اذا احكي غلط قل لي. لا كلش صح.